لك روح الثورة سنة من البلد. بدي اضرب حشوي اطلع مرة خاطر. حان وقت الرحيل لا شعبك رحلتو بشار خطفو. حانن للحرية حانن يا يما بتوب جديد. نحن جينا لهون مشان نموت بشرف وعزي لجل عيونك يا حمص. هدف هذا التشكيل هدف مقاتلة النظام حتى آخر قطرة دم. جنة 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 والله يا وطننا. والله أنا أسوي لهم جدرة خليهم يستاهلون كلها. حدا مستني النصر السياسة. كنتوا سبنا عنا. سلكتوا طريقي لن أحيد. طايف ثورة من أدى بدنا نعدم بشار. إذا بتفكروا إنه بزمن الثورة ما كان في صوت يوصل للقلب مباشرة، فعبد الباسط الساروت كان هو الصوت، بلبل الثورة السورية اللي لسانه كان السلاح الأقوى، وصوته كان أقوى من أي مدفع. من ملاعب كرة القدم لميدان المعركة، الساروت كان رمز للثوار، مش بس بصوته وأغانيه بل بإيمان وعزيمته اللي ما هزها أي صعوبة. بهاللحظة رح نرجع نعيش سوا قصة هالشاب السوري اللي علمنا كيف الثورة هي الأمل، وعلمنا كيف إن الأمل ما بيضعف ولا بيغيب. خليكم معنا لنعرف أكثر عن حياته وأثره بالثورة السورية. انخلق يوم 1 كانون الثاني سنة 1992 بحي البياضة بحمص من عيلة بدوية بسيطة. أبوه ممدوح الساروت من عشيرة النعيم، وأمه المعروفة بأم الوليد العاتقي من عيلة كانت نازحة من الجولان. عنده 9 أخوة، 6 شباب و3 بنات. كبر عبد الباسط بحي البياضة ودرس ابتدائي بمدرسة الشهيد عبد الرحمن شتور، وكمل دراسته للصف التاسع، وبعدين ترك المدرسة وبلش يشتغل مع أبوه بالحدادي. أخوه الوليد استشهد بشهر تشرين الثاني سنة 2011، وبعدها أبوه توفى بشهر تشرين الأول سنة 2012، وأخوه محمد استشهد بسنة 2013، وأخواته أحمد وعبد الله استشهدوا سنة 2014، وكمان خسر عمه و4 من أخواله وعدد من أولاد خالته وأقاربه خلال أحداث الثورة. بلش عبد الباسط مشواره الرياضي بعد ما ترك المدرسة وانضم لنادي الكرامي السوري لكرة القدم، وكان حارس مرمى بفئة الناشئين، وبسبب مهارته وتألقه صار حارس لفريق الشباب، وبعد فترة تم اختياره ليكون حارس مرمى منتخب سوريا للشباب. أيام ما كان حارس حصل على كذا جائزة، وأهم واحدة كانت جائزة ثاني أفضل حارس مرمى بآسيا. وقت بلشت الثورة السورية بآذار 2011 كان عمر الساروت وقتها 19 سنة، وعلى طول التحق فيها من أول أيامها، وترك كرة القدم وبلش يشارك بالمظاهرات والاعتصامات بحمص. صار يقود المظاهرات بحيي البياضة والخالدية، وكان دائما محمول على الأكتاف، يهتف ويغني ويحمس الناس، ولهيك سموه منشد الثورة، وكان وجوده يعطي دفعة قوية للناس. وبسبب جرأته الكبيرة كشف عن وشه من أول أشهر بالثورة، مع أنه كتير من الشباب كانوا يغطوا وشهم خوفا من الأمن. صار الأمن السوري لاحقه وحاولوا يكسروا شعبيته وينفروا الناس منه، فنشروا إشاعة بالإعلام التابع للنظام بتقول بأنه إرهابي سلفي، بس هو طلع بفيديو وقتها ونفى هالحكي وأكد أنه هو ضد الطائفية. توضيح أنه نحن ككتيبة شهداء البياضة لا ننتمي لأي فصيل ولا ننتمي لأي مجلس ولا ننتمي لائتلاف ولا ننتمي لأي تنظيم ولا ننتمي لأحد. النظام عرض عليه تسوية وقالوا له تعال على الشام وزور القصر الجمهوري واطلع على قناة موالية للنظام، ووقتها بترجع لمكانك كلاعب بمنتخب سوريا، بس الساروت رفض العرض، وبسبب هالرفض صار على قائمة المطلوبين واتهموه بالإرهاب. وبأواخر 2011 اقتحم الجيش حي البياضة ليعتقلوه، بس قدر يهرب مع عيلته، واستشهد أخوه الوليد وبعض أولاد خالته وأصحابه، وكمان دمروا بيت عيلته. النظام حط مكافأة مالية لأي حدا بيقتله أو بيعتقله، بس هو يضل مستمر بقيادته للمظاهرات والاعتصامات، وضل يهتف ويغني بين الناس. ببداية سنة 2012 وبعد ما صارت الثورة أكثر عنف بسبب القتل والمجازر تحولت لعسكر. خسر النظام السيطرة على أحياء كتير من حمص. بهديك الفترة أسس الساروت كتيبة مقاتلة سماها كتيبة شهداء البياضة، وكان هو القائد تبعها، وضمت عدد من أخوته وأقاربه وولاد الحارة. الجيش السوري حاول يرجع سيطرته على الأحياء بسياسة الأرض المحروقة، يعني بالقصف الكثيف والاقتحامات والمجازر، وهيك قدر ياخد السيطرة على عدة مناطق وحاصر غيرها. وقعت البياضة بإيده بشهر أيار 2012.
بعدين بلش الجيش يحاصر الأحياء اللي ما قدر ياخدها مثل الخالدية وحمص القديمة من حزيران 2012 مع قصف مستمر واشتباكات على أطراف المناطق المحاصرة. والساروت ضل مرابط على جبهة بشارع اسمه شارع القاهرة بيفصل بين البياضة والخالدية. الساروت حاول يطلع مع رفقاته عن طريق المجارير ليوصلوا على ريف حمص الشمالي ليجيبوا مساعدة سواء سلاح أو أكل أو ذخيرة حسب ما حكى الناشط خالد أبو صلاح، بس ما قدروا. وقتها قرر الساروت ورفقاته يا أما يكسروا الحصار بأي طريقة يا بيرجعوا يقاوموا من جوا، وفعلا خاضوا معركة ضد النظام وراح فيها عدد من المقاتلين من بينهم واحد من أخته، وانصاب الساروت برجله وقال وقتها اذبحوني بس افتحوا الطريق للناس. وبعد ما تعافى قدر هو ورفقاته بربيع 2013 يكسروا الطوق ويفوتوا للمناطق المحاصرة. وبأواخر نفس السنة بلشوا يحكوا عن مفاوضات لخروج المقاتلين وتسليم المدينة للنظام بسبب الحصار الشديد وحاجة الناس. بس الساروت رفض هالمفاوضات وخاض هو وكتيبته معركة سموها معركة المطاحن بشهر كانون الثاني 2014، وحاولوا يحفروا نفق باتجاه المطاحن ليكسروا الحصار وينقلوا الطحين للمناطق المحاصرة، واستمر الحفر لمدة شهرين. ولما تسللوا حوالي 100 مقاتل من النفق ووصلوا كشفهم جيش النظام وقصف فتحة النفق بقذائف الدبابات، وصارت معركة قوية راح فيها حوالي 60 مقاتل من بينهم 2 من أخوة الساروت ومعظم عناصر الكتيبة. بعد حوالي 700 يوم من الحصار وبعد مفاوضات طويلة استمرت لشهور صار أول تهجير قسري بمحافظة سورية وقت الثورة، وكان تهجير أهالي حمص بشهر أيار 2014، وطلعوا المقاتلين على ريف حمص الشمال وكان الساروت من بين المهجرين. بعد كم شهر من التهجير انتشرت أخبار بالإعلام إنه الساروت بايع تنظيم الدولة ب26 كانون الأول 2014، بس هو طلع بأكثر من مقابلة مصورة ونفى هالشي وقال إنه كان ناوي ينضم، بس لما شاف أخطاء بمنهجهم تراجع وما كمل. جبهة النصرة هاجموا الساروت وكتيبته بهالتهمة وحاصروا مقراتهم وسيطروا عليها وطردوهم ب7 تشرين الثاني 2015 وضلوا يلاحقوه ليعتقلوه، فاضطر الساروت يطلع على الشمال السوري وبعدين سافر على تركيا. ضل الساروت بتركيا حوالي 1.5 سنة لأنه كانت في تهديدات من فصائل مسلحة باعتقاله. تنقل بين غازي عنتاب واسطنبول واشتغل بورشة صناعية، وكمان شارك بالمظاهرات اللي كانت تطلع بتركيا. رجع الساروت بعد على سوريا واعتقلته هيئة تحرير الشام بآخر أيار 2017 وضل موقوف عنده حوالي 37 يوم. وبعد ما طلع من الاعتقال قرر هو ورفقاته يروحوا على ريف حماس الشمالي ويقيموا مقرات على الجبهات ليقاتلوا النظام، خصوصي أنه هديك المناطق كانت الأقرب لحمص. بنهاية سنة 2017 انضم الساروت وكتيبته لجيش العزة، وهو أحد فصائل الجيش الحر اللي تأسس ببداية الثورة. وبخلال المعارك اللي كانت تصير بريف حماس الشمالي والغربي انصاب الساروت بقذيفة ضربة سيارته وانجرح ببطنه وساقه ودراعه، فنقلوه لنقطة طبية بخان شيخون ليعالجوه. حاولوا ينقلوه على إدلب بس صار معه نزيف قوي، فوقفوا بمعرة النعمان ليعملوا له نقل دم وبعدين نقلوه لإدلب. رفقاته حبوا ينقلوه على مستشفى بإمكانيات أفضل بالدانة، وبعدها نقلوه على تركيا يوم الجمعة 7 حزيران 2019 ووصل للريحانية وبعدين أنطاكيا، بس حالته رجعت سائت. وبصباح السبت 8 حزيران 2019 توفى عبد الباسط متأثر بجراحه اللي انصاب فيها بالمعركة. نقلوا جثمانه على سوريا واندفن بمدينة الدانة بإدلب بجنازة حضرها عشرات الآلاف، وانعملت عليه صلوات الغائب ومجالس عزاء بكتير من مدن ودول العالم. طول بالك علي بعدنا لحتى أحلي أظبط حالي. قلت لك بعدنا لحق أحلي لا والله هيك شايف لك أنا إلا إذا طلع له شيء لا ابن حلال بهالجبهة بس ما يجدعنا.